واحنا جايين مظاهرات سلميه، حقوق الشعب العراقي، ما نريد شيء عمي زايد، بس حقوقنا، ابسط شيء نريده ما يعطونا اياه، وكلنا الشاده يجينا وراسه الكبراته. مو عيب ذولا يجي الصبح العراقيين، الله يوفقهم. جاء علي بن ابي طالب وعمي فاتحه وحداد 3 دقائق، الشهداء علوة جميلة دا يسوون هاي البلبلة. ماكو غير ذولا النشال النواب زلاطة عندهم هاي السوالف، ما سيارات مفخخة ويقتلون بالعالم، زلاطة عندهم. بجاه علي بن ابي طالب يطلع باطفالهم وبعوالهم، والله لا يوفقهم. وللصبح جاسم هادي الامري قيس الغزعلي، هادي الامري قيس الغزعلي، يدعيكم دعين هادي الامري، يضربكم ضرب قيس الغزعلي، يطعنكم طعن هادي العامري، يضربكم ضرب قيس الغزعلي. جاسم مسعود طبق بالسرى، هسه تجيك القندره. مسعود نطق بالسرى، هسه تجيك القندره. مسعود نطق بالسرى، هسه تجيك القندره. يا عرجية زبالة، يا قائد النشالة، يا عرجية زبالة.